النهارده عنده المكرونه الزانيه. بص اتفرج، انا عايزك تتفرج. اتفرج. بص قرب كده، قرب كده على اللحمه. قرب استنى بس كده. بص استنى. معلش دقيقه، عشان معلش يا جدعان دقيقه، معلش بالله عليكم لغايه بس ايه ما هي مش بايظه بس في كده. ماشي استنوا يا جدعان معلش، بس هي الغلطه طلعت مني انا. اول مره. ممكن ناخد شويه لحمه من هنا عادي، ما عنديش مشكله، وناخد الحته دي. بص اسحب بقى معايا، بص بقى الحته دي. بص جايين يا امي، طعمها جامد، طعمها فشيخ.